انا قائد القافلة والقافلة تحمل 100 مشروع 100 شاب مش طايق مين دو يدق اذا حد بيتأخر مين دو يحاسب مين دو يحاسب مين بيسأل على اللي مش سائل خربشنا. انا قائد القافلة والقافلة تحمل 100 مشروع 100 شاب مش طايق مين دو يدق اذا حد بيتأخر مين دو يبهدل مين دو يحاسب مين بيسأل على اللي مش سائل. انا بسأل مين انا المطي انا شاب جديد انا المطي انا شاب جديد انا المطير انا شاب جديد انا عضو فاعل في المجتمع انا المطي انا شاب جديد انا المطي انا شاب جديد انا المطير انا شاب جديد انا عضو فاعل في المجتمع لبلدنا رح نعمل طباعة يعتبر البعض مكتوم بعاقب فاضي تاتك عاقب فاضي انا وما قاعد مساحة منطلق اني مخ اكبر منك بدايتي انك مساحة يوم حكينا عادي يعتقد البعض مقبول بيعك عادي انت بتحكي حكي عادي ليش بدك صوفي تعرفني دايما واضح واضح حكي معي بلا تجريح ووسع على جوا انا بلا تصريح وواثق من الخطوة انا لما بمشيها يون نفس البعض في البعض من بيربح في السباق وانا بتدرب كيف بدك مختار لانه الشغل هاد هيك الشغل خال بطلق في العنان تقدر تتصدر لك اسبوع وقت طالع لفة وجاي يون نفس البعض في البعض من بيربح في السباق وانا بتدرب كيف بدك مختار لانه الشغل هاد هيك الشغل خال بطلق في العنان تقدر تتصدر لك هالاسبوع طالع لفة وجاي. انا قائد القافلة والقافلة تحمل 100 مشروع 100 شاب مش طايق مين دو يدق اذا حد بيتأخر مين دو يبهدل مين دو يحاسب مين بيسأل على اللي مش سائل. انا بسأل مين انا المطي انا شاب جديد انا المطي انا شاب جديد انا المطير انا شاب جديد انا عضو فاعل في المجتمع لبلدنا رح نعمل طباعة يعتبر البعض مكتوم بعاقب فاضي تاتك عاقب فاضي انا وما قاعد مساحة منطلق اني مخ اكبر منك بدايتي انك مساحة يوم حكينا عادي يعتقد البعض مقبول بيعك عادي انت بتحكي حكي عادي.
corrupted the dark. I was born in it, molded by it. A good while now, I see the girl them broke out.